السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وصفة جديدة في شوات السباعي. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم كيفاش غادي نحضروا الثومه باش تصبر لينا واحد المدة طويلة. دابا ان شاء الله غادي نوري لكم ثلاثة طرق. القياس ديال الثومه اللي عندي انا، عندي دابا واحد 2,5 كيلو. دابا كتكون موجودة في السوق، كتكون ب6 دراهم حتى ل7 دراهم الكيلو، كتكون موجودة بزاف. كنبغيو نخزنوها. بالطريقة الأولى غادي نقطعها من العواد باش غادي نبدا نحضر فيها. ثومة حمراء كتكون غليظة وزوينة، غادي نبقى هكا كنقاد فيها. حيد ليها بعد هاد العواد هما الاولين، نبقى مستمرة. هاني دابا كملتها. نحيد لها هاد الراس الفوقاني اللي كيكون قابط الضروس، هو الاول، باش كتجينا ساهله في التنقيه. وهي دابا ملي كتكون خضره راه كتجي ساهله في التنقيه، ماشي بحال ملي كتكون يابسه. كنحيد لها داك القشره الفوقانيه، لكن ما كنفرتتهاش. دابا كنقي غير داك الفوق ديالها. كنبقى هكا مستمره في التنقيه. هي دابا هادي نقيتها، انا غادي نزيد الراس الثاني. راه الثومه دابا ملي كتكون موجوده خصنا نحضروها ونخزنوها، راه تتنفعنا. حيت الوصفات كاع اللي عندنا الطياب كنحضروهم بالثومه. في وقت البرد كنحتاجوها بزاف، القطاني كلشي كنحتاجو الثومه. ملي كتفوت هذا الوقت راه كتغلى. صافي دابا هادي نقيتها وغسلتها ودرتها في واحد الشبكه حتى نشفات من الماء. دابا غادي نبدا نحضر فيها. الوصفه الاولى غادي نطحنها في هاد الآلة الكهربائية باش نطحنو القزبور والمعدنوس اي حاجه كنبغيو نطيبو بها. كنطحنو هنايا بصلايه غادي نطحنها فيها. كندير القياس اللي غادي يطحن ليا فيها. غادي نزيد الملحه بطبيعه الحال ضروريه نديروها فيها. منها كتصبرها، منها ملي كتجمد ما كتبقاش قاصحه، كتخليها رطبه. عندي هنا الخل الابيض، الخل الاحمر تيغير لها شويه اللون، هذا الابيض تيخليها في لونها. دابا غادي نبدا نطحن. دابا هي طحنتها. دابا غادي نزيد ليها زيت النباتيه معلقه كبيره. دابا غادي نعاود ثاني نطحنها طحنه اخرى حتى تخلط فيها هذا الزيت. هذه هي النتيجه اللي كنحصلوا عليها في هذه الثومه بهذه الطريقه هكا. الخل والزيت والملحه. غادي نخويها في هذه الجبانيه باش عاد غادي نعمرها في القراعي اللي غادي نحتاج. هكا تجي رائعه هاد الثومه هكا. دابا هاد القراعي فاش غادي نعمرها، راني عقمتهم، درتهم تسلقوا واحد 10 دقائق في الماء. ومن الاحسن تكون القرعه صغيره باش كنستهلكوها دغيا ما كتبقاش تطول. دابا عندي هنايا هاد البلاستيكات صغار كيتباعوا عند مالين اللي كيبيعوا هاد البلاستيكات الغذائيين، كيبيعوهم في القياس اللي بغينا. انا ديت هاد الصغار حتى هما غادي نعمر فيهم. دابا جاي عيد الاضحى، كنبغيوها في القديد، كنبغيوها في الخليع. طياب كاع بزاف كتحتاج فيه الثومه. ملي كتكون هكا موجوده كتجينا ساهله ودابا رخيصه. غادي نسد هاد البلاستيكات هكا نطويهم مزيان. كنحاول نخرج منهم داك الهواء باش ما يجوش منفوخين. ملي كنديروهم هنا في هاد البلاستيكات ضروري نديروهم في واحد العلبه عندها الغطايه نتاعها تتحكم مزيان. وملي نبغي نخزنوها في المجمد نعاودو نديروها في بلاستيكه اخرى ونسدو عليها باش الريحه نتاع الثومه ما كتخرجش. دابا صافي ها هي
البلاستيكه الاولى هي وجدات، ولكن غادي ندير بزاف. غير وريت لكم باش تشوفوا كيفاش الطريقه في هاد البلاستيكه. وهذه هي البواطه. دابا هذه الوصفه الثانيه هي غير منقيه هكا. هذه عاوتاني كنديرها في البلاستيكات وكنخزنها في المجمد. فوق ما بغيت نهز منها حبات كنهزهم، يا بغيناها البصاره يا بغيناها اي حاجه بغيناها كنجبدوها من المجمد. بغينا نحكوها كنحكوها، بغينا ندقوها كندقوها. المهم كتكون موجوده هذه هكا منقيه، كتكون موجوده ما مدقوقه ما والو، ما مطحونه ما حتى حاجه، غير حبات هكا كتجي ساهله. دابا الغرض حنا من هذا الشيء كله كتكون الثومه واجده ودابا رخيصه. من غير هذا الوقت كتزيد الثمن ديالها كي شويه يطلع. هذه دابا الطريقه الثالثه. كما قلت القراعي تنكونوا معقمينهم. دابا هذه عاود غادي نرقدها هكايا ثاني مرقده. كنحتاجوها لاي وصفه كنلقاوها هكا مرقده، راه ما كتوقع عليها حتى حاجه، كتبقى هكا. غادي نزيد ليها الملحه. هكا غادي ندير لها قياس. هاد الملحه قياس واحد المعلقه صغيره، ما عمرهاش بزاف ديال الملحه. هنا الخل الابيض معلقه صغيره، واحد شويه. كتصبر بهاد الخل والملحه مع هاد القراعي. فاش درتها يكونوا الغطاتين تاعهم رايمين باش ما يدخلهاش البرد. دابا كنزيد عليها الماء عادي. دابا كنعمر القياس تاع الماء، ما كنعمرش القراعي بزاف حتى يطلع الماء. كاين غير القياس، حيت غادي نشد عليها نزير كتزيد تهبط. هذيك اللي طالعه الفوق تزيد تهبط. دابا هكا كتبقى مدة عام حتى الوقت ديالها ان شاء الله. وإلا بقات لينا شي قرعه كنحلوها وكنلقاوها هي ما كتوقع فيها حتى حاجه. ها هي الثومه ديالنا صافي ساليتها. 3 الوصفات تاع الثومه. راه كتجي هاد الثومه زوينه وكتصبر مده طويله من وقت الثومه حتى لوقتها عام. وكنتمنىكم تجربوها. هي هاد القرعه كما كتشوفوا، هاد القرعه راها من العام الفايت وهي عندي. دابا هادي وقتها عاد غادي نكمل هاد القرعه اللي بقات. كنتمنىكم تجربوا هاد الثومه بهاد الطريقه باش درتها. وإلى فيديو مقبل ان شاء الله، وبالصحه والراحه.